بسم الله الرحمن الرحيم. إلى مولانا محمد السادس ملك المغرب، حفظكم الله ونصركم يا مولاي. ما يروج بعمالة إقليم مديون، ناس غرباء لا نعرفهم، فتنوا أجهزة الدولة، خربوا محافظة سيدي عثمان لإطلاق العقار 14411 السيف بمحافظة سيدي عثمان بدون نسبة محددة منذ 11 مارس 1933 إلى حد الآن، إلى 2014 إلى حد الآن. الفساد بالمحاكم الدار البيضاء منذ سنة 1997 إلى حد الآن. عقار بدون نسبة محددة، والمحكمة أنهت فيه حالة شياع بدون علم الورثة الشرعيين وبدون معرفتهم ومتابعتهم قضائيا. أول حكم ملف عقار 3097، حكم عدد 298 الصادر 10/11/98 بدون علم الورثة. وإذا اطلعتم على الملف تجدون أول تغيير أرشيف المحكمة، تجدون ملفات لا علاقة لهم بالحكم، وتابعوا عون السلطة وتسببوا في وفاته باسم مجهول. القرار 1068 الصادر 7/2/2005 بمحكمة الاستئناف. ونبلغ وإلى من نبلغ بالبناء العشوائي وبالأحكام الوهمية ولا وجود من يوجد. نبلغ إلى السيد العامل منذ 2005 أول شكاية 11 سبتمبر 2005 إلى السيد العامل دائما فتح تحقيق في الإرساليات رقم الشكاية منذ 2004 24/2/2011 رقم 246 إلى السيد العامل مشاركة عمال شركة العمران بتزويد أصل مافيا البناء العشوائي بالياجور وشاحنة البيطون 22 سبتمبر 2011، والدرك أطلقوا صلاح الشاحنة. شكاية إلى السيد العامل طلب البحث مع أصل مافيا البناء العشوائي لفتنة الجهاز بأكمله 13/6/2011 بدور إسقاط نخلة في العقار 14411 لشق طريق يوم 23 أكتوبر 2008 بدون رد. آخر شكاية للسيد العامل الموضوع أصل مافيا البناء العشوائي تنصب على العقارات بأحكام وهمية 3/2/2014 بدون رد إلى وزير العدل بالأحكام الوهمية منذ 2005. أول شكاية عدد 5917/2005 التوجيه إلى السيد الوكيل العام لدى محكمة الاستئناف تحت عدد 30433/2005 24/11/2005 بدون رد 30433/3. مصلحة معالجة شكايات بتاريخ 1/8/2006. آخر شكاية إلى وزير العدل رقم الشكاية 4185/2013 التوجيه للسيد الوكيل العام للملك لدى محكمة الاستئناف الدار البيضاء بتاريخ 3/12/2013 تحت عدد 27322/2003 بدون رد عبر البوابة الإلكترونية 8700 بتاريخ 8/4/2013. يجيبنا سيد وزير العدل رقم الملف 2914 4/6/2014 ما زال رائجا. 8000 عبر البوابة الإلكترونية 8324 بتاريخ 7/3/2013 لتغيير المحاضر دائما من سجن عكاشة. هذه الشكاية أرسلناها وجواب مزيان معالي الوزير 9857 على 2. ملف عدد 02 رقم التسجيل 286 على 2012 22 مايو 2013 إلى والي ولاية جهة الدار البيضاء الكبرى، إلى السيد والي ولاية جهة الدار التحقيق مع مافيا البناء العشوائي اللي خربت الجهاز القضائي 8320 6/4/2011 بدون رد. هادشي كلشي بدون رد. إلى والي الجهة تذكير بالشكاية رقم 8320 المؤرخة 6/4/2011 فتح تحقيق في البناء العشوائي 24
رقم الشكاية 24535 12 ديسمبر 2012 إلى السيد والي ولاية الجهة الدار. أما بالنسبة للأحكام، يستأنف الحكم الابتدائي الذي هو بدون علم الورثة وأغلبيتهم أموات. لو اطلعتم على هذا الملف ماذا أقول؟ لا، قرار 3987 صدر بتاريخ 4/10/2010 بمحكمة الاستئناف 3301 على 2006 2465 1 2005 البناء العشوائي المستمر وتغيير المحاضر مستمرة. شكاية من السيد وكيل جلالة الملك، آخر شكاية للسيد وكيل جلالة الملك، شكايات بالجملة. أولا 9039 تشرين 2005، شكاية 1589 وعين 2005، 529 وعين 2006، 1400 وعين 2007. وآخر شكاية للسيد الوكيل جلالة الملك بالمحكمة الابتدائية، فتح تحقيق في تغيير المحاضر وإساءة سمعة القضاء. شكاية سرية 668 سرية 2011 1/11/2011 واستمع علي السيد الوكيل جلالة الملك الأستاذ المحترم حسن مطار، وأحالها على مفبرك الشكاية 7456 تشرين 2006 التي تم سرقة الملف في الاستئناف من القاعة 9 إلى القاعة 5. أحكام وهي شكاية إلى ديوان المظالم سجلت المسجلة تحت عدد 86 على 2008 أرسلت 12 فبراير 2008 بدون رد لا وجود. والغريب في الأمر عقار بدون نسبة محددة منذ 11 مارس 1933 ما زال الشياع، والمحكمة أنهت حالة شياع بتغيير المحاضر من طرف مافيا البناء العشوائي الذي ضبعت الجهاز. فبعمالة إقليم ديونة ما يروج بعمالة إقليم ديونة هو الزرود. لا وجود من يحارب الفساد. البناء العشوائي مستمر يا مولانا، والأحكام الوهمية مستمرة. شكاية للسيد وكيل العام 671 سرية 2011 استمع لي السيد الوكيل العام الأستاذ عبد الله الغيثي ما زالت رائجة بتغيير المحاضر والأحكام الوهمية. وأي تجمع سكني يا مولاي ستجدون أحكام وهمية، قسمة قضائيات منفذة بالدرك ولا وجود أي قسمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونصركم الله يا مولاي على الاطلاع على ما يروج بعمالة إقليم ديونة. الفساد مستمر يا مولاي ولا وجود من يحارب. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.